بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية. سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد. إياك نعبد إياك نعبد. وإياك نستعين. وإياك نستعين. كنستعين. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط